إسماعيل جاسبرينسكي، صحفي ومفكر ومصلح قرمي تتري. بعد تفكك الإمبراطورية المغولية تشكلت خانية تاتار القرم عام 1441 في مناطق شمال البحر الأسود وسواحل بحر آزوف، وحكم هذه الخانية أسرة جيراي، وقد قامت حضارة زاهرة في هذه المنطقة، حيث انتشر العلم والعمارة، ونشطت التجارة والزراعة وتربية المواشي والخيول، وضربت النقود، وامتلك خانات القرم جيشا قويا وكبيرا، واستمرت حتى عام 1783 حيث سقطت عاصمتها مدينة بغش سراي بيد قوات روسيا القيصرية، لتفقد خانية القرم مساحات كبيرة من أراضيها، وتقتصر على شبه جزيرة القرم، ويتعرض الكثير من أهلها للتهجير والطرد والقتل، وتدخل في مرحلة من الركود الحضاري ليظهر فيها بعد سنوات مصلح ومجدد هو إسماعيل جاسبرينسكي. ولد إسماعيل في شبه جزيرة القرم عام 1851 في أسرة أصلها من بلدة جاسبر على البحر الأسود. والده مصطفى كان ضابطا في الجيش القيصري، ووالدته فاطمة من عائلة قرمية عريقة. درس إسماعيل في الكتاب بمدينة بغش سراي، ثم في المدرسة بمدينة سيمفروبل بالقرم، وعندما أنهى المدرسة سافر إلى موسكو ليلتحق بالمدرسة الحربية، ولكنه لم يكمل دراسته. وفي موسكو تعرف على إحدى الأسر الروسية العاملة في مجال الصحافة وتعلم منهم. عاد بعدها إلى القرم ليعمل مدرسا، وفي عام 1871 سافر إلى فرنسا ودرس في السوربون، ثم انتقل عام 1874 إلى عام 1875 إلى تركيا. رجع إلى القرم ليشارك في العمل الاجتماعي والسياسي، ليصبح عضوا لمجلس بلدية بغش سراي، ثم رئيسا لها بين العامين 1879 إلى عام 1884، وسافر إلى دول آسيا الوسطى ومصر والهند وإسبانيا وغيرها. كان لإسماعيل تجارب عديدة في الإصدارات الصحفية، منها ما كتب له النجاح، ومنها ما لم يعمر طويلا، بداية من عام 1879 بإصداره مجلة الوقت المفيد، ثم مجلة القانون وشفق عام 1881. كان أنجحها وأشهرها جريدة ترجمان الثقافية باللغتين الروسية والعثمانية، صدرت في 10 من إبريل عام 1883، والتي ساعده ماديا في إصدارها كل من زوجته ووالدته، وحصل على ترخيص رسمي لإصدارها بعد عدة محاولات فاشلة. وإذا كانت الأعداد الأولى من المجلة الأسبوعية صدرت بنحو 300 نسخة، فإنه في السنوات اللاحقة ارتفع هذا الحجم إلى 25,000، وظلت الجريدة تصدر مدة 35 عاما، من عام 1883 إلى عام 1918. وفي عام 1905 سماها إسماعيل ترجمان أحوال الزمان، وكانت تصدر مرتين ثم 3 مرات أسبوعيا، ومع 1912 أصبحت يومية. وبعد وفاة إسماعيل عام 1914 استمر الترجمان بالصدور حتى عام 1918 بإدارة ابنه رفعت. وتعتبر ترجمان من أوائل المجلات في العالم الإسلامي، كانت أعدادها توزع في دول إسلامية عديدة من ألبانيا إلى الصين، مرورا بتركيا ومصر وإيران وتركستان ورومانيا وبلغاريا، وكانت مصدر معلومات عن مسلم القرم وروسيا لعديد من الصحف في تلك البلدان، وبقيت لفترة طويلة الوحيدة
التي تصدر بالتترية في روسيا، حملت أخبار العالم للقرم، وعكست حال مسلمي روسيا، وناقشت بكثرة مواضيع ومشاكل التربية والتعليم، حتى سماها بعضهم جريدة المعلم. وعرضت للإصدارات الجديدة من الكتب. انتقد إسماعيل فيها السياسات الفرنسية والإنجليزية في العالم وخاصة في إفريقيا، وتحدث في جريدته عن ثورة الإمام المهدي في السودان، وثورة الأمير عبد القادر الجزائري رحمه الله في الجزائر. وعندما توقف الترجمان كان عدد المشتركين فيها 25,000. نقل إسماعيل في ترجمان بأن الشيخ جمال الدين الأفغاني كان يحرص خلال إقامته في تركيا على الحصول على نسخ من جريدة ترجمان، ويناقش مواضيع الجريدة مع أصحابه، وأن الأفغاني كذلك قال في أحد مجالسه: ما رأيت بين جرائد المسلمين جريدة مختصرة ومفيدة وفيها كلام متزن مثل ترجمان. وفي عام 1887 أصدر مجلة التربية، ولم يكتب لها النجاح. وتحت عنوان عالم نسوان أصدر مجلة عام 1905 بتحرير من ابنته شفيقة، ثم أصدر عام 1906 مجلة مسلية باسم ها ها ها، ثم جريدة الشعب. وخلال تواجده في مصر بين عامي 1907 إلى عام 1908 أصدر جريدة النهضة باللغة العربية. إسماعيل السياسي يقول: إذا فقدت أمة من الأمم استقلالها تحت حكم الأجنبي فإنها تخسر خسرانا مبينا، بيد أن هذا الخسران لا يقام له وزن في جانب الخسارة التي تخسرها الأمة التي تقاعدت وتواكلت ثم سقطت من مكانتها في ميدان العمل والاقتصاد. عندما كان إسماعيل في 20 من عمره وخلال تواجده في فرنسا، كتب مقالة بعنوان نظرة موضوعية للحضارة الأوروبية، منعت من النشر في روسيا. كما عرف إسماعيل بنشاطه بين الطلبة المسلمين في تركيا أثناء دراسته، وبعد رجوعه للقرم أصبح عمدة لمدينة بخش سراي بين العامين 1879 إلى عام 1884، وأسس عام 1905 مع عدد من المفكرين من مسلمي روسيا حزب اتحاد مسلمي روسيا بهدف توحيد كلمة المسلمين ومطالبهم في روسيا. لقد كان إسماعيل أحد مصادر الوعي الحضاري والثقافي للمسلمين الناطقين باللغة التركية في روسيا في فترة معينة من التاريخ. إنتاجه العلمي: يعد إسماعيل رائد فكر النهضة والتجديد والاهتمام بالتعليم في نهاية القرن 19 وبدايات القرن 20. كتب باللغات الروسية والعثمانية والقرمية التترية، وكان يشرف بنفسه على الإعداد والكتابة في جريدته ترجمان، لذلك له فيها آلاف المقالات، كما ألف عدة قصص وروايات انتقد من خلالها الجهل وبعض العادات والتقاليد الاجتماعية، وحض المجتمع على الإصلاح والاستفادة من حضارة الآخرين مع المحافظة على الدين. ومن هذه القصص الرسائل الفرنسية، الرسائل الإفريقية، دار راحات المسلمين، لقاء مع الملا عباس فرنساوي، بنت أرسلان، إيفان وسليمان، الدرويش والخان، فاطمة الفقيرة، الشرق، وغيرها. أما كتبه والتي غلب عليها طابع الدعوة للعلم والمعرفة فمنها أشرقت الشمس، والذي ضمنه نظرة موازنة إلى مدنية أوروبا سنة 1874، وكتاب مشاكل الشرق، وأصول الآداب الغربية والشرقية، والنساء، والمسلمون الروس، أفكار وملاحظات. وفي مجال التربية والتعليم له الكثير من الأعمال والدراسات والنظريات في علم التربية، وكتب في طرق التدريس
أول كتاب عصري في تعليم اللغة التتارية، ومن كتبه في هذا المجال كتاب معلم الأطفال، ودليل المعلم، والهدف الجديد، ونشريات إسماعيلية، ومكتب الصبيان. وكتب في التاريخ والجغرافيا الكتب التالية: علماء من أرض الترك، والجغرافيا، ورحلة من بخشسراي إلى تشقند، وتاريخ أرض الترك الجديد، وغيرها، إضافة إلى مئات المقالات في السياسة والتربية والتاريخ والفكر الإسلامي، مع التنويه إلى أنه طبع آلاف النسخ من المصحف الشريف منذ عام 1898، وقد انتشرت هذه النسخ في العالمين العربي والإسلامي. بعض من ملامح إبداعاته وأفكاره: حاول تبسيط اللغة العثمانية بعمل لغة أطلق عليها لسان عمومي، أي اللغة العامة لكل الشعوب الناطقة باللغة التركية، تكتب بالأحرف العربية، وذلك ليصير التحاور فيما بينهم سهلا. وقد طبقها عمليا في كتاباته وجريدته ترجمان، وهو صاحب شعار الدعوة إلى الوحدة في اللغة والأفكار والأعمال. صاحب الحركة التي عرفت بالتجديد في روسيا القيصرية، والتي تهدف إلى الإصلاح في جميع جوانب حياة المسلمين، وخاصة في مجال التعليم والبرامج المدرسية. شكل إسماعيل مع عدد من المفكرين من مسلمي الإمبراطورية الروسية عام 1905 حزب اتحاد المسلمين الروس، وكان مسؤول الفرع القرمي في الاتحاد. طرح في كتاباته فكرة إنشاء منظمة لمساعدة فقراء المسلمين، وترأس الجمعية الخيرية القرمية. أصلح إسماعيل مئات المدارس بالأموال التي جاد بها المتعطشون إلى الثقافة والحياة المدنية، وشارك في افتتاح عدد من المدارس في القرم وسمرقند وأذربيجان. دعا إلى الصداقة والتعاون بين الشعب الروسي والشعوب التركية وبين المسلمين والمسيحيين، متبنيا فكرا ليبراليا. دعا أبناء قومه إلى تعلم اللغات وخاصة الروسية، مستشهدا بما جاء في الإسلام من الحض على طلب العلم. بعض المفكرين الأتراك يشبهه بجمال الدين الأفغاني ومحمد عبده في نظرته الإصلاحية. دعا إلى إصلاح نظام وطرق التعليم في العالم الإسلامي، وإدخال العلوم العصرية للمدارس، الجغرافيا والفيزياء والآداب. دعا إلى تعليم وتحرر المرأة وإنشاء مدارس للفتيات، وقام بفتح دورات لتعليم النساء في القرم. من كتابات إسماعيل: القرآن كتابنا العظيم يدعوننا للتعلم والعمل والعيش الكريم. القرآن والعلم لا يتعارضان مع بعضهما البعض كما يظن الكثير من المسلمين الآن، بل على العكس، نحن بحاجة للقرآن للارتقاء بروحنا، وللعلم للنهوض بأجسادنا. أنا لا أنكر فوائد التكنولوجيا والاختراعات العلمية. العالم الإسلامي بحاجة للإصلاح والتقدم، لكن أنا أعتقد بأنه لا يجب علينا أن نتبع أوروبا بدون نظرة نقدية. كما قال إسماعيل في جريدته النهضة مخاطبا الفلاح المصري: لقد كدحت من قبل فأغرقت الحكام في ذهبك، وغمست ضيوفك في نعمتك، وغذيت أهل الأقطار السائرة بقمحك، وكسوتهم بقطنك. وأما الآن فقد حان لك أن تتمنى بعض العناية بنفسك أيها الفلاح الكريم. تدأب وتكدح منذ قرون طوال، وأنت لا تنتفع بثمار كدحك إلا قليلا، وإنما المنتفعون بذلك هم الآخرون. فاربأ بنفسك عن هذه الضعة الشائنة. مطبعة ترجمان. أسس إسماعيل بي مطبعة ترجمان في مدينة بخشسراي بشبه جزيرة القرم عام 1882، وطبعت آلاف الكتب باللغات التترية والعربية والروسية.
وتنوعت مطبوعاتها بين المصاحف والكتب والجرائد والمجلات والكتب المدرسية. وكان للمطبعة أثر كبير في النهضة العلمية والثقافية لدى الشعوب المسلمة الناطقة باللغات التركية. جهود إسماعيل لإقامة مؤتمر إسلامي عام وخطابه في القاهرة. زار إسماعيل القاهرة عام 1907 والتقى عددا من رجال الفكر والصحافة والسياسة، وأصدر فيها جريدة النهضة، ودعا إلى عقد مؤتمر إسلامي عام في القاهرة يبحث أحوال المسلمين الاجتماعية وأسباب تأخرهم تجاه هذا الارتقاء العصري الذي شمل أكثر الأمم شرقا وغربا. وقد لاقت دعوته ترحيبا كبيرا بين رجال الأدب والفكر والصحافة والسياسة في مصر، وعلى رأسهم شيخ الأزهر السابق الشيخ سليم البشري المالكي. ونشرت الصحف خطبته التي ألقاها في الأول من نوفمبر في 25 من رمضان عام 1907 في فندق الكونتيننتال بالقاهرة بين جمع كبير ناهز 300 شخص من عظماء المصريين وكبرائهم ونزلاء مصر. وتعد هذه الخطبة التي ألقاها باللغة التركية وقرأ ترجمتها باللغة العربية الشيخ عبد الوهاب النجار وثيقة تاريخية عن أوضاع مسلم روسيا والعالم الإسلامي في بدايات القرن العشرين. تطرق إسماعيل في مقدمة خطبته الطويلة تلك لأوضاع المسلمين في روسيا من حيث عددهم ومساجدهم ومدارسهم في مناطق روسيا القيصرية المختلفة، وكذلك شرح لأحوال المسلمين الاجتماعية والاقتصادية والعلمية والتعليمية والسياسية. يقول فيها: انتشرت بين مسلم الروس فكرة الارتقاء والتمدن منذ ربع قرن انتشارا يذكر، ومن ثمرات هذه الفكرة أنهم جعلوا في العهد الأخير يصلحون كتاتيبهم ومدارسهم وينشرون المؤلفات المفيدة في العلوم العصرية والأدبية التركية، وتثق ينشئون المعاهد التعليمية على الطراز الحديث، ويرسلون التلاميذ إلى المدارس الروسية وإلى الأستانة ومصر لتلقي العلوم الحديثة العصرية والعلوم العربية والدينية. وأفرد فصلا للحديث عن مسألة التعليم العام، ودعا الأمة الإسلامية إلى النظر في تاريخها في مسألة الاهتمام بالتعليم وإنشاء المدارس من أجل النهوض والارتقاء والتمدن. جاء فيه: إذا أرادت معظم أمم الأرض أن تدخل في أمور التمدن والرقي يكفيها النظر في مستقبلها فقط، وعلى العكس من ذلك الأمة الإسلامية فإنها مطالبة بأن تمد نظرها إلى الماضي أيضا، فليس للأمم الأخرى في غابر أزمانها ما يستدعي الالتفات. أما الأمة الإسلامية فإن أعوامها السالفة كلها عبر وحسنات ورقي ونجاح. ثم تحدث في الفصل الثالث والأخير عن الحاجة إلى مؤتمر إسلامي عام، ويقول في نهاية خطبته: غرضي الوحيد من عقد هذا المؤتمر البحث عن أسباب انحطاط الأمة الإسلامية وفتح أبواب النجاح في الأمور الاقتصادية والاجتماعية، واختيار السبل القويمة التي تصل بنا إلى أخذ نصيبنا من المدنية الحاضرة الغربية. ويكمل قائلا: اسمحوا لي أيها السادة أن أقترح عليكم عقد مؤتمر إسلامي عام لا يتطرق قط إلى البحث في الأمور السياسية، وأرى أن يعقد المؤتمر في عيد الفطر من السنة القادمة أو بعده. وأعلن أن كشف النقاب عن أسباب انحطاط الأمة الإسلامية لا يتيسر تيسيرا كاملا لفرد أو فردين، بل لا مندوحة للبحث عن ذلك عن عقد مؤتمر إسلامي عام يجتمع فيه العلماء والفضلاء ثم يتفاوضون في الشؤون الإسلامية. وقد لاقت هذه الخطبة إعجاب وتصفيق الحاضرين، وفي نهاية الجلسة تم تشكيل ما سمي
لجنة تحضيرية لإنفاذ المؤتمر الإسلامي العام. إن هذه الدعوة أحدثت صدى بين المفكرين في مصر، فقد دعا الشيخ علي يوسف صاحب جريدة المؤيد لنشر الخطبة كاملة في جريدته وإصدار كتيب خاص بها، وقام الشيخ محمد رشيد رضا بنشر خطبة إسماعيل في صدر مجلته المنار، ثم أتبعها مناقشة هذه الدعوة في مقالتين من حيث إيجابياتها وسلبياتها في نفس العدد الصادر من المجلة، ثم عاد وتحدث عن المؤتمر في عدد آخر. وأخذ رشيد رضا رحمه الله على مشروع هذا المؤتمر عدم إدراجه الشؤون السياسية في المؤتمر، وإذا كان الأمر كذلك فلا بد أن يكون القائمين عليه من غير المشتغلين في السياسة حتى لا يثيروا ريبة الحكومات. كذلك دعا الشيخ رضا إلى أن تكون القاعدة الأساسية للإصلاح الديني في المؤتمر هي المحافظة على المجمع عليه من المسلمين جميعا. كما ناقشت جريدة المقطم مشروع المؤتمر ودعت لجعله مؤتمرا للشرقيين عامة وليس للمسلمين، وثمنت بعض الصحف فكرة إسماعيل باي عقد المؤتمر في القاهرة وليس في الأستانة، ونشرت أخبار المؤتمر كذلك في اللواء المصرية والمقتبس السورية. وتولت جريدتي إسماعيل باك النهضة الصادرة في القاهرة باللغة العربية وترجمان الصادرة في مدينة بخش سراي مهمة شرح أهداف المؤتمر ودواعيه. كما بعث المستشرق المجري أرمينوس فامبيري بخبر عن اجتماع القاهرة بشأن المؤتمر والاستعدادات لعقده في السنة القادمة لجريدة التايمز البريطانية. وذكر الترجمان بأن خبر المؤتمر انتشر في مصر وزاد الإقبال على معرفة تفاصيله بعد نشر التايمز للخبر عنه. وقد ذكرت صحيفة الترجمان في عددها الصادر في 18 من مارس آذار عام 1908 إلى أن إسماعيل التقى في زيارة غير رسمية بخديوي مصر عباس حلمي الثاني، وذلك لمدة ساعة كاملة، وذلك في يوم الاثنين 7 من صفر الموافق 26 من فبراير عام 1908، وتناقش معه حول قضايا العالم الإسلامي وقضية عقد المؤتمر العام. إسماعيل والمنفلوطي. لقد ألهمت كلمات وهمة إسماعيل الأديب والشاعر المصري الشهير مصطفى لطفي المنفلوطي لأن يكتب في كتابه النظرات فصلا كاملا تحت عنوان المؤتمر الإسلامي، وصف فيه إسماعيل بالمصلح الإسلامي الشهير والرجل العظيم. جاء فيه: سرني منظر ذلك الرجل العظيم والداعي الكريم وهو قادم إلى مصر يتخطى البلدان ويطوي الغبراء طي الكواكب الخضراء، يقوده الأمل ويسوقه الرجاء، وبين جنبيه همة عالية ونفس كبيرة وقلب مشيع وفؤاد في الأفئدة كالنسر في الطير، يحلق في جو الإسلام تحليق من يحاول أن يظلله بجناحيه. سرني منظره وهو قائم بين جماعات المسلمين يحاول أن يرأب صدعهم ويلم شعثهم ويجمع كلمتهم ويؤلف بين قلوبهم ويدعو إلى الله تعالى دعوة النبوة الأولى. وفي عام 1910 رشحته مجلة لا غوفو دو موند موسيلمان الفرنسية للحصول على جائزة نوبل لجهوده الكبيرة في مجال التعليم العالمي وتنوير شعوب أوروبا وآسيا. إسماعيل باك كان يدعو إلى الإصلاح والتجديد في أحوال المسلمين بشكل عام، وخاصة في أنظمة التربية والتعليم بين المسلمين، وهو يعد بنظر المؤرخين والمفكرين أحد كبار رجال النهضة الإسلامية في روسيا في نهاية القرن 19 وبدايات القرن 20، وتميز بأفكاره المعتدلة
بين الشعوب التركية المسلمة التي تعيش في روسيا القيصرية. توفي رحمه الله عام 1914 بمدينة بخشساراي بالقرم، وفيها دفن بمدرسة زنجارلي، وشهد جنازته العديد من الأدباء والمفكرين التتار قدموا من أنحاء روسيا. إهمال ذكره وميراثه. بعد وفاته عام 1914 لم يدرس للأسف تراثه العلمي والفكري، وتعرض للتشويه بسبب سيطرة الشيوعيين على القرم عام 1917، واتهامه كما في الموسوعة السوفيتية الكبرى بأنه قومي تتري متعصب وإقطاعي، ومن دعاة القومية التركية ومن أنصار الإمبراطورية القيصرية، وأن جريدته ترجمان جريدة برجوازية، وهكذا حتى تفكك الاتحاد السوفيتي لتبدأ بعض الدراسات عنه. وهناك اليوم الكثير من الشوارع والمدارس والتماثيل والجمعيات التي تحمل اسمه في القرم وقازان، وقد كرم من قبل جامعات بخارى وسان بطرسبرغ وتركيا وإيران وأذربيجان تقديرا لجهوده في مجال التربية والتعليم. وتكريما له أيضا عقد في 26 من أيار مايو عام 2011 في موسكو مؤتمر علمي كبير بمناسبة مرور 160 عاما على ولادته، وقد كتبت عنه دراسات كثيرة منها في أمريكا وأوروبا وتركيا وإنجلترا عن أفكاره وإنتاجه، منها كتاب الإنجليزي كينن هاكسون إسماعيل باي والإسلام التجديدي التقدمي في روسيا. ويعتبر إسماعيل بايك من أكبر مفكري الشعوب المسلمة الناطقة باللغة التركية ومؤسس تيار التجديد الإسلامي لمسلمي روسيا، حتى أطلق عليه المفكرون مجدد مسلم روسيا والأب الروحي للأمة التركية. رحمة الله على إسماعيل غاسبرينسكي. تسرنا مشاهدتك لقناة عين على التراث. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى زر الإعجاب، ولا تنسى أن تضع لنا تعليقا إذا أعجبك الفيديو أو إن كانت لك مقترحات أخرى، ولا تنسى طبعا أن تشاركه بين أصدقائك.